أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أذكر أحداثا من عهد سيدنا عمر رضي الله عنه، واليوم سأتناول بيان معركة اليرموك. وعن حدوثها اختلاف في الروايات، ففي رواية أنها كانت في العام 15 الهجري، وعند البعض اندلعت في العام 13 قبل فتح دمشق. ورواية تقول أن أول معركة وصل خبر الانتصار فيها إلى سيدنا عمر رضي الله عنه كانت اليرموك، وكان 20 يوما قد مضت على وفاة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، وعند البعض وصله خبر فتح دمشق أولا. على كل حال أرى أن البشارة بفتح دمشق الذي كان قبل اليرموك يبدو أصح، فالشواهد تفيد أن معركة اليرموك كانت في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه، فقد خرج الروم من دمشق وحمص منهزمين ووصلوا إلى أنطاكية، وهي مدينة على حدود الشام. واستغاثوا هرقل أن العرب قد وطئوا الشام كلها، فاستدعى هرقل منهم عددا من الأشراف والمحنكين وقال: إن العرب أقل منكم عددا وقوة وعتادا، فكيف لا تستطيعون الصمود أمامهم؟ فطأطأ الجميع رؤوسهم ندما ولم يرد عليه أحد بشيء. عندئذ قال عجوز محنك: إن أخلاق العرب أفضل من أخلاقنا، فهم يتعبدون ليلا ويصومون نهارا ولا يظلمون أحدا، ويتعاملون فيما بينهم بالمساواة. أما نحن فنشرب الخمر ونرتكب المعاصي ونظلم الآخرين ولا نتقيد بالعهود، ولهذا فإن في جميع أعمالهم حماسا وقوة، بينما تخلو أعمالنا كلها من القوة والعزيمة. وقد أزمع قيصر في الحقيقة على الخروج من الشام، لكن جماعات النصارى كانت تسير إليه مستغيثة من كل مدينة وإقليم، فاشتعلت في صدره نار الغيرة، فاستعد بحماس شديد ليوظف قوة إمبراطوريته كلها لمقاومة العرب. فأرسل الأوامر إلى الروم والقسطنطينية والجزيرة وأرمينيا وكل مكان لتجتمع جميع الجيوش إلى أنطاكيا في يوم معين.
وكتب إلى قادة جميع الأقاليم أن يرسلوا إليه أكبر عدد ممكن من الجنود. وبمجرد وصول تلك الأوامر تدفقت الجيوش كالسيل، وحيثما كان يقع النظر يرى الجيوش منتشرة حول أنطاكية كأسراب الجراد. كان الأمراء والحكام في البقاع التي كان قد فتحها أبو عبيدة أصبحوا مولعين بعدله وإنصافه، لدرجة كانوا يعينون الجواسيس من جانبهم لنقل أخبار العدو رغم اختلاف الدين. وهكذا اطلع أبو عبيدة على جميع الأحداث عن طريقهم، فجمع كل القادة ووقف فخطب فيهم خطبة مؤثرة ملخصها: أيها المسلمون، قد اختبركم الله مرارا وقد نجحتم في اختباره، فجزاكم الله بالنصر دائما. والآن زحف عدوكم للقائكم بالعدة والعتاد حتى اهتزت الأرض، فأخبروني الآن عن رأيكم. فوقف يزيد بن أبي سفيان أخو معاوية وقال: أرى أن نبقي النساء والأطفال في المدينة وننظم الجيش خارج المدينة، وإلى جانب هذا على خالد وعمرو بن العاص أن يأتون بالمدد من دمشق وفلسطين. ومن هنا يتبين أن فتح دمشق كان قبل هذا. قال شرحبيل بن حسنة: يجب أن يكون لكل شخص رأي حر في هذه القضية، فالأمر الذي أبداه يزيد لا شك أنه أراد به النصح، لكنني أخالفه، لأن جميع سكان المدينة نصارى، ومن المحتمل أن يقبضوا على أولادنا وأهلنا بدافع التعصب ويسلموهم لقيصر، أو يثوروا ضدهم ويقتلوهم بأنفسهم. قال أبو عبيدة: نستطيع أن ندبر هذا الأمر بإخراج النصارى من المدينة. فقام شرحبيل وقال: أيها الأمير، ليس لديك حق في هذا مطلقا، إذ قد وعدنا النصارى بأمان حتى يعيشوا في المدينة آمنين مطمئنين، فأنى لنا أن ننقض العهد الذي أعطيناهم بإخراجهم من المدينة. فسلم أبو عبيدة بخطئه، لكنه لم يحسم القضية بما يجب فعله. رأى جميع الحاضرين أن يقيموا في حمص وينتظروا النجدة، لكن أبا عبيدة قال: الوقت لا يسمح لنا بذلك. فاستقر الرأي في النهاية على أن يتركوا حمص ويسيروا إلى دمشق حيث يوجد خالد، ولأنها قريبة من حدود العرب. وعندما قرروا هذا الأمر استدعى أبو عبيدة صاحب الخزانة حبيب بن مسلمة وقال له: إن الجزية تؤخذ من النصارى عوضا عن حمايتهم من أعدائهم، لكن حالتنا الآن حرجة ولا نستطيع تحمل مسؤولية حمايتهم، فكنا نأخذ هذه الضرائب لنحميهم وننفق على مصلحتهم، والآن لا نقدر على ذلك. لذا رد إليهم كل ما أخذنا منهم، وقل لهم: إن العلاقات التي كانت بيننا وبينكم لا تزال قائمة، لكننا لا نستطيع تحمل مسؤولية حمايتكم في هذا الوقت، لذا نرد إليكم الجزية التي تعد جزاء الحماية. وهكذا أعادوا مئات الألوف من الدراهم. وقد تأثر النصارى بهذا الموقف حتى إنهم كانوا يبكون ويقولون بحماس: ليعدكم الله. وتأثر اليهود بالموقف أكثر وقالوا: قسما بالتوراة لن يستولي قيصر على حمص ما دمنا أحياء. ثم أغلقوا أبواب المدينة وأقاموا عليها الحراس في كل مكان. لم يكن سلوك أبي عبيدة هذا مع أهل حمص فحسب،
بل قد كتب إلى كل الأقاليم المفتوحة لإعادة أموال الجزية التي حصلوا عليها. باختصار، سار أبو عبيدة إلى دمشق وأخبر سيدنا عمر بجميع الأحوال، وهو تألم عندما علم أن المسلمين رحلوا عن حمص خوفا من الروم، لكنه اطمأن عندما عرف أن هذا الرأي هو رأي الجيش والقادة كلهم، وقال: لعل الله يجعل الخير في هذا الرأي الذي اتفق عليه المسلمون. ونجد في روايات أنهم كانوا قد سألوا عمر أولا عن الموقف، وهو الذي كان قد نصحهم بإعادة الجزية التي أخذوها إن لم يستطيعوا حمايتهم. وكتب إلى أبي عبيدة: إنني ممدكم بسعيد بن عامر، لكن النصر والهزيمة لا يرتبطان بقلة الجيش أو كثرته. وعندما وصل أبا عبيدة إلى دمشق، جمع القادة كلهم وشاورهم في الأمر، فقدم يزيد بن أبي سفيان وشرحبيل بن حسنة ومعاذ بن جبل أفكارا وآراء متباينة. وفي أثناء ذلك وصل رسول عمرو بن العاص حاملا رسالة مضمونها أن الثورة انتشرت في أقاليم الأردن كلها، وأن خبر مجيء الروم أثار الفتن، وأن ترك حمص تسبب في زوال الرعب عنهم. فرد عليه أبو عبيدة: إننا لم نترك حمص خوفا منهم، بل كان هدفنا من ذلك أن يخرج العدو من الثغور الحصينة. أما نحن فنجمع الجيوش الإسلامية المنتشرة في كل مكان بمكان واحد. وكتب في الرسالة أيضا: لا تبرح مكانك، فإني قادم إليكم وسألتقي بك. وفي اليوم التالي سار أبو عبيدة من دمشق ووصل إلى اليرموك على حدود الأردن وأقام بها. واليرموك واد منخفض في ضواحي الشام يجري به نهر الأردن. وجاء عمرو بن العاص والتقيا هنالك، وكان هذا المكان أنسب مكان لمتطلبات المعركة، حيث كان أقرب مكان إلى حدود بلاد العرب المسلمين، وكان وراءه سهل ممتد حتى حدود بلاد العرب يمكنهم أن ينسحبوا إلى الوراء عند الحاجة. ولم يكن الجيش الذي بعثه سيدنا عمر مع سعيد بن عامر قد وصل بعد. ومن ناحية أخرى كان المسلمون قلقين بسماع خبر وصول الروم إلى تلك الناحية وخبر عدتهم. فأرسل أبو عبيدة إلى سيدنا عمر رضي الله عنهما رسولا آخر وقال: إن الروم قد احتشدوا من البر والبحر، وبلغ من حماسهم أنهم حيثما مروا خرج إليهم الرهبان الذين لم يخرجوا من أديرتهم وانضموا إلى جنودهم. ولما وصلت عمر الرسالة جمع المهاجرين والأنصار وقرأها عليهم، فبكى الصحابة كلهم وصاحوا في حماس قائلين: أمير المؤمنين، بالله عليك تأذن لنا بالذهاب لكي نفدي بأرواحنا إخواننا، فوالله لئن أصيب إخواننا هنالك فما لنا في العيش من بعدهم أرب. وازداد حماس المهاجرين والأنصار حتى قال عبد الرحمن بن عوف: لتكن أنت القائد يا أمير المؤمنين ونسير معك. إلا أن بقية الصحابة عارضوا هذه الفكرة، فتقرر أن يرسل لهم المدد. وسأل عمر رضي الله عنه الرسول: إلى أين وصل الأعداء؟ قال: هم على مسافة 3 أو 4 منازل من اليرموك. فتملك عمر رضي الله عنه الحزن وقال: وأسفاه، هيهات، متى يأتي هؤلاء غياثنا؟ فكتب لأبي عبيدة رسالة مؤثرة وقال للرسول: اذهب إلى كل صف من صفوف المسلمين واقرأها عليهم جميعا، وقل لهم:
إن عمر يقرئكم السلام ويقول: يا أهل الإسلام، اصدقوا اللقاء وشدوا عليهم شد الليوث وشجوا هاماتهم، وليكونوا أهون عليكم من الذر، فإن قد كنا علمنا أنكم عليهم منصورون، ولا يخيفنكم كثرتهم، ولا يحزنن الذين لم يلحقوا بكم بعد بسبب الأعداء. من عجائب الصدف أنه في اليوم الذي جاء فيه الرسول أبا عبيدة وصل سعيد بن عامر مع 1000 مقاتل، فارتفعت معنويات المسلمين وأخذوا يعدون عدتهم للحرب بهمة ونشاط. وجعل خالد بن الوليد معاذ بن جبل، وكان من كبار الصحابة، على الميمنة، وقياس بن أشيم على الميسرة، وهاشم بن عتبة على الرجالة. وقسم الخيالة 4 كتائب، وقاد كتيبة منها، وجعل على الكتائب 3 الباقية قيس بن هبيرة، وميسر بن مسروق، وعمرو بن الطفيل. وكان هؤلاء 3 من أشجع أبطال العرب، ولذلك كانوا يسمون فرسان العرب. وخرج الروم بكامل عتادهم، وكانوا أكثر من 200,000. صفوا أنفسهم في 24 صفا، ووضعوا القساوسة أمام كل صف يحملون الصلبان في أيديهم ليبثوا في أنفسهم الحماس. وحين التقى الجيشان خرج أحد البطاركة مخترقا الصفوف، يسمى قادة الدين في المسيحية بطاركة، وقال: أريد النزال منفردا. فتقدم ميسرة بن مسروق بفرسه، ولكن خالد منعه لأن الخصم كان شابا ضخم الجثة، وأشار إلى قيس بن هبرة، فتقدم قيس مرتجزا شعرا، وانقض عليه بحيث لم يتمكن البطرك من رفع سلاحه، إذ ضرب قيس رأسه بالسيف فانفصلت عن رقبته وسقطت، وترنح البطرك ثم سقط من على الجواد. وكبر المسلمون، فقال خالد: هذا فأل حسن، فلتتقدموا فالنصر لنا إن شاء الله. وعين النصارى الجيوش المتفرقة لمواجهة القادة الذين كانوا مع خالد، ولكنهم انهزموا جميعا، وإلى هنا تأجلت المعركة في ذلك اليوم. وفي الليل حين رأى الروم أنهم منهزمون، جمع أميرهم باهان القادة وقال لهم: لقد استلذ العرب بخيرات الشام وثرواته، فالأفضل أن نبعدهم بترغيبهم في المال والذهب بدلا من الحرب. فوافق الجميع على هذا الرأي. وفي اليوم الثاني أرسل إلى أبي عبيدة رسولا أن أرسل إلينا أحدا من كبار القادة، فنحن نريد أن نتحدث معه عن الصلح. فاختار أبو عبيدة خالدا. وكان الرسول الذي جاء بالرسالة اسمه جورج، كما كتب المؤرخون في الأردية، ولكن ورد اسمه في الكتب العربية جورجي، لأخبر العرب. وحين وصل كان وقت المساء، وبعد قليل بدأت صلاة المغرب، ووقف المسلمون يكبرون بشوق ولهفة، ثم أدوا الصلاة بخضوع وأدب ووقار وسكينة، بحيث ظل الرسول ينظر إليهم بنظرة الحيرة والدهشة، حتى انتهت الصلاة، فسأل أبا عبيدة عدة أسئلة، منها: هل تؤمنون بعيسى؟ فقرأ أبو عبيدة هذه الآيات: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما
إنما المسيح عيسى ابن مريم إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون کہ عیسیٰ یاد رکھو عیسیٰ کا حال اللہ کے نزدیک یقیناً آدم کے حال کی طرح ہے. اسے یعنی آدم کو اس نے خشک مٹی سے پیدا کیا، پھر اس کے متعلق کہا کہ تو وجود میں آ جا، تو وہ وجود میں آنے لگا. اے اہل کتاب، تو اپنے دین کے معاملے میں غلف سے کام نہ لو اور اللہ کے متعلق سچی بات کے سوا کچھ نہ کہو. مسیح عیسیٰ ابن مریم اللہ کا صرف ایک رسول اور اس کی ایک بشارت تھا جو اس نے مریم پر نازل کی تھی، اور اس کی طرف سے ایک رحمت تھا. اس لیے تم اللہ پر اور اس کے تمام رسولوں پر ایمان لاؤ اور یوں نہ کہو کہ خدا تین ہیں. اس امر سے باز آ جاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا. اللہ ہی اکیلا معبود ہے، وہ اس بات سے پاک ہے کہ اس کے ہاں اولاد ہو. جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اور اللہ کی حفاظت کے بعد اور کسی کی حفاظت کی ضرورت نہیں. مسیح ہرگز اس امر کو برا نہیں منائے گا. فترجم المترجم هذه الآيات فقال جورج عفويا: أشهد أن هذه هي أوصاف عيسى، وأشهد أن نبيكم صادق. وبعد هذا نطق بالشهادتين وأسلم، ولم يكن يريد أن يعود إلى قومه، ولكن أبا عبيدة أجبره على العودة حتى لا يظن الروم أنه خالف العهد، وقال له: أقبل مع السفير الذي سوف يذهب غدا من هنا. وفي اليوم الثاني ذهب خالد إلى معسكر الروم الذين كانوا قد تجهزوا سلفا ليظهروا قوتهم، فأقاموا صفوف الفرسان على جانبي الطريق لمسافة بعيدة، وكانوا يلبسون دروعا سابغة، لكن خالدا لم يكترث بهذا، وكان ينظر إليهم بنظرة احتقار، ومر بينهم كالأسد الذي يخترق صفوف الغنم حتى وصل إلى خيمة باهان، فاستقبله باحترام شديد وأجلسه بجواره، وبدأت المحادثات عن طريق المترجم. وبعد حديث عادي بدأ باهان بكلام على طريق المحاضرة، فأثنى على عيسى عليه السلام، ثم ذكر قيصر وقال مفتخرا: إن ملكنا هو ملك الملوك. ولم يكن المترجم قد ترجم هذه الكلمات ترجمة كاملة بعد، فقاطع خالد باهان وقال: ربما يكون ملككم كذلك، أما الذي جعلناه زعيما لو خامرته فكرة الملك ولو للحظة لعزلناه فورا. ثم استأنف باهان الخطبة وقال بعد أن وصف فخره بالجاه والثروة: أيها العرب، إن أفراد قومكم الذين جاءوا إلينا وتوطنوا في بلدنا كنا نتعامل معهم بود دائما وأخوة، وكنا نتصور أن مثل هذه التصرفات ربما تسعد العرب جميعا، لكنكم هجمتم على بلدنا على خلاف ما توقعنا، وتريدون أن تخرجونا من ديارنا. ألا تعلمون أن أمما كثيرة أرادت مثل ذلك مرارا ولكنها لم تنجح قط؟ أما أنتم فما من قوم أجهل منكم في العالم وأكثر وحشية وأقل عدة وعتادا، ومع ذلك تتشجعون على مهاجمتنا، ولكننا نعفو عنكم على ذلك. وإذا أردتم الانصراف من هنا سنعطي قائدكم 10,000 دينار جائزة.
ونعطي كل ضابط 1000 دينار وكل جندي 100 دينار، علما أن العدو كانوا قد جمعوا ذلك الجيش العظيم بأنفسهم ضد المسلمين للقضاء عليهم، ولكن لما رأوا أن كسب المعركة ليس سهلا عليهم بدأوا بوضع الشروط. عندما أنهى باهان كلامه قام خالد وحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: لا شك أنكم أهل الثروة والحكم، ولا يخفى علينا ما عاملتم به جيرانكم العرب، ولكن هذه ليست منتكم بل كانت خطة لنشر دينكم، فكانت النتيجة أن هؤلاء العرب تنصروا واليوم يحاربوننا معكم. صحيح تماما أننا كنا فقراء ومحتاجين جدا ومشردين، وكنا ظالمين وجاهلين لدرجة كان القوي فينا يسحق الضعيف سحقا. كانت القبائل تهلك نتيجة الحروب فيما بينها، ولكن الله رحمنا وبعث فينا رسولا من قومنا، وكان أشرفنا وأجودنا وأزكانا، فعلمنا التوحيد وأنه لا شريك لله تعالى وليس له زوج ولا ولد، وهو واحد لا ند له ولا شريك. وقد أمرنا أن نقدم معتقداتنا هذه أمام العالم، ومن قبلها كان مسلما وأخونا، ومن لم يقبلها وقبل بأداء الجزية فنحميه ونحرسه، ومن رفض الأمرين فله السيف، أي إذا لم يقبل وكان جاهزا للحرب فنحن مستعدون لها. فتنهد باهان بسماعه عن الجزية وقال مشيرا إلى جيشه: لن يؤدوا الجزية ولو ماتوا في هذا السبيل، فنحن نأخذ الجزية ولا ندفعها للآخرين. وهكذا أسفرت الأمور عن عدم تسوية الأمور، وانصرف خالد. ثم بدأ الاستعداد للحرب، ولم تستوي أمور الروم بعد ذلك أبدا. بعد عودة خالد جمع باهان القادة وقال: لقد سمعتم قول العرب أنكم لن تأمنوا غزوهم ما لم تصبحوا رعية لهم، فهل تقبلون هذه العبودية؟ قال القادة كلهم بحماس شديد: نفضل الموت على هذه الذلة والخزي. وعندما أصبح الصباح خرج الروم متحمسين بالعدة والعتاد، حتى استغرب المسلمون. فلما رأى خالد خروج الروم بالعدة والعتاد على هذا النحو، جعل جيشه يواجه العدو بأسلوب جديد على النقيض من أسلوب العرب العام في القتال، ووزع الجيش الذي كان قوامه 34 أو 35 ألفا على 36 كتيبة، وجعلهم يصطفون بترتيب محكم. جعل أبا عبيدة وعمرو بن العاص وشرحبيل على الميمنة، وعلى الميسرة يزيد بن أبي سفيان. كذلك جعل على كل صف من الضباط الذين كانوا معروفين بالشجاعة وبارعين في فنون الحرب. وقد عين الخطباء القادرون على نفخ الحماس في قلوب الناس بواسطة خطاباتهم، على أن يبثوا الحماس في الجيش بخطاباتهم المحرضة. وكان منهم أبا سفيان الذي كان ينادي أمام الجنود ما معناه: والله أنتم حماة العرب ومناصرو الإسلام، أما الفريق الثاني فهم أنصار الروم والشرك. يا الله، هذا يوم من أيامك فانصر عبادك. كان عمرو بن العاص يتجول بينهم ويقول هذا الكلام: أيها الناس، غضوا أبصاركم واشرعوا الرماح والزموا مراكزكم، فإذا حمل عدوكم فأهملوهم حتى تركبوا أطراف الأسنة، فتثبتوا في وجوههم واجثوا وسووا رماحكم واثبتوا ثبات الأسد. والله الذي يفرح على الصدق
ويجزي عليه، ويغضب على الكذب ويعاقب عليه، ويجزي على الإحسان. قد وصلني أن المسلمين سيفتحون قرية بعد قرية وقصرا بعد قصر، فلا يخيفنكم جمعهم وعددهم، فلو ثبتتم وحاربتم سينتشر هؤلاء القوم مذعورين مثل أفراخ الحجل. مع أن عدد الجيش كان قليلا لا يزيد عن 30 أو 35 ألف رجل، إلا أنه قد تم اختيارهم من جميع العرب، ومن بينهم بصفة خاصة 1000 من كبار الصحابة الذين رأوا جمال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحو 100 صحابي ممن شهدوا غزوة بدر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكانت قبيلة الأزد من بين القبائل العربية الشهيرة التي لها أكثر من 10,000 وحدها، وكان فيهم قادة همدان وخولان ولخم وجذام المشهورين. وكانت إحدى خصائص هذه المعركة أن النساء قد شاركن فيها وحاربن بشجاعة فائقة. وجعلت هند وهي أم معاوية وكانت قد أسلمت تتقدم وتهجم وتقول: عضدوا الغلفان بسيوفكم. وقاتلت جويرة ابنة أبي سفيان وأخت معاوية مع جماعة بشجاعة نادرة أيضا مع زوجها، وقتلت في حرب شديدة. وكان للمقداد صوت كثير العذوبة، فتقدم صفوف الجيش وأخذ يتلو سورة الأنفال، وهذه السورة تحث المسلمين على الجهاد. وفي الناحية الأخرى فقد بلغ حماس الروم إلى درجة أن 30,000 رجل وضعوا القيود في أرجلهم حتى لا تراودهم فكرة الهروب. وبدأت المعركة من جانب الروم، وتقدم نحو 200,000 كأسراب الجراد، وأمامهم آلاف من القساوسة والأساقفة يحملون الصلبان في أيديهم ويهتفون باسم عيسى عليه السلام. وعندما رأى رجل هذا العتاد قال بلا تردد: الله أكبر، ما أكثر جيش الروم. فثار خالد غضبا وقال: كف عن هذا، والله لو كانت حوافر فرسي سليمة لقلت ما أقل جيش الروم، لو ضاعفوا في عد الله هذا الجيش. باختصار، هاجم الروم بشدة وظلوا يمطرون الرماح. ثبت المسلمون طويلا، ولكن لما كان الهجوم شديدا انقضت ميمنة جيش المسلمين وانفصلت وتقهقرت دون أدنى نظام حتى وصلت إلى خيمة النساء. فلما رأت النساء حالة المسلمين هذه غضبنا غضبا شديدا، وخلعنا أعمدة الخيمة ونادينا في وجوه المتقهقرين: لو جئتم إلى هنا لكسرنا رؤوسكم بالأخشاب. تقدمت هند زوجة أبي سفيان حاملة عصا، فتقدمت الأخريات أيضا معها. لما رأت هند أبا سفيان هاربا ضربت فرسه وقالت: إلى أين وجهتك؟ عد إلى ميدان الحرب. وفي رواية أن هند حملت خشبة وتوجهت إلى أبي سفيان وقالت: والله كنت شديدا في معارضة دين الحق وتكذيب رسول الله الصادق، واليوم سنحت لك الفرصة أن تضحي بروحك لإعلاء شأن الدين الحق ولنيل رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتسوي حسابك عند الله. فثارت غيرة أبي سفيان وأعاد الكرة وهجم على جيش العدو حاملا السيف. وهناك امرأة مسلمة أخرى اسمها خولة كانت تثير غيرة الجيش قائلة: فلما رأى معاذ بن جبل ذلك، وكان يقود إحدى كتائب الميمنة،
نزل عن فرسه وقال: سأقاتل مترجلا، وليتقدم أي بطل قادرا على أداء حق هذه الفرس في القتال فأوتيه إياها. فقال ابنه: أنا أؤدي هذا الحق لأني أقدر على القتال راكبا. فاقتحم الأب والابن كلاهما صفوف العدو وقاتلا ببسالة حتى ثبتت أقدام المسلمين بعد أن تزلزلت. وشاركه الحجاج زعيم زبيد الذي تقدم مع 500 رجل، واعترض النصارى الذين كانوا يتعاقبون المسلمين وصدهم. وقد ظلت بنو الأزد صامدة في الميمنة منذ بداية القتال. لقد ألقى عليهم الروم بثقلهم كله طوال المعركة، ولكنهم ظلوا راسخين في مكانهم كالجبل. وبلغت المعركة ذروة الشراسة حتى تساقطت الرؤوس والأيدي والسواعد وتناثرت في كل مكان، ومع ذلك لم يتزعزع المسلمون قيد أنملة. وكان عمرو بن الطفيل زعيم الأزد يقاتل بسيفه وينادي: أيها الأزد، لا يؤتين المسلمون من قبلكم. وقتل 9 من كبار قادة الروم واستشهد في نهاية المطاف. أما خالد بن الوليد رضي الله عنه فكان على كتيبته في المؤخرة، فإذا به قد اخترق صف العدو مهاجما بشدة حتى قلب صفوف الأعداء. وتقدم عكرمة بن أبي جهل بفرسه وقال: أيها المسيحيون، لقد قاتلت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين كنت كافرا، فهل أفر اليوم من لقائكم؟ قال هذا ونظر ناحية الجيش وقال: من يبايع على الموت؟ فبايعه على الموت 400 رجل من بينهم ضرار بن الأزور، فقاتلوا قتالا مستميتا حتى قتل معظمهم. ووجد عكرمة بين كومة القتلى وفيه رمق، فوضع خالد بن الوليد رأسه على فخذه وجعل يضع الماء في فمه ويقول: والله لقد أخطأ عمر في زعمه أننا لن نموت شهداء. باختصار، رغم أن عكرمة ومن معه قتلوا إلا أنهم أردوا آلافا من الروم، وحطم خالد بهجماته قوة الأعداء حتى اضطروا إلى الانسحاب في نهاية المطاف. شد عليهم خالد باستمرار حتى وصل إلى قائد الروم درنجار، وكان درنجار وقادة الروم الآخرون يغطون أعينهم بالمناديل لكي لا يروا الهزيمة إن لم يروا النصر. وبينما القتال محتدم في الميمنة، شن ابن قناطير القائد الرومي الهجوم على الميسرة. ومن سوء الحظ أن معظم المقاتلين في تلك الجهة كانوا من بني لخم وغسان اللتين كانتا مقيمتان في مناطق الشام، وكانوا يدفعون الخراج للروم لزمن طويل، وكان رعب الروم لا يزال مستوليا على قلوبهم، فتركوا مواطنهم في أول هجمة رغم أنهم كانوا قد أسلموا، ولكن هيبة الروم القديمة ظلت مستولية عليهم، فخافوا وفروا. ولكن قادة المسلمين ظلوا ثابتين ببسالة، ولولا صمودهم لانتهى القتال لصالح الروم. وتعقب الروم المسلمين الهاربين حتى وصلوا إلى الفسطاط، فلما رأت نساء المسلمين ذلك خرجن وتصدينا للنصارى وصددناهم من التقدم بشجاعة. ورغم أن الجيش المسلم تفرق واضطرب، إلا أن قادة المسلمين مثل قباس بن أشيم وسعيد بن زيد ويزيد بن أبي سفيان وعمر بن العاص وشرحبيل بن حسنة أبلوا بلاء حسنا. كانت السيوف والرماح تنكسر في يد قباس وتتساقط، ولكنه كان لا يبالي مطلقا، وكلما انكسر رمح أو سيف وسقط من يده نادى: هل من أحد يعطي السلاح شخصا قد عاهد الله تعالى أنه لن يزال في ساحة القتال حتى الموت؟ فكان القوم يناولونه على الفور سيفا أو رمحا، فكان ينقض على العدو انقضاض الليث. وقفز أبو الأعور عن فرسه ونادى من معه وقال: إن الصبر والمثابرة في الدنيا عز وفي الآخرة رحمة، فلا تفوتنكم هذه الثروة الغالية. وغضب سعيد بن زيد وجثى على ركبتيه، ولما تقدم الروم نحوه وثب عليهم كالأسد وقتل قائد المقدمة. وكان يزيد بن أبي سفيان أخو معاوية يقاتل بثبات وشدة، وبالصدفة مر به أبوه أبو سفيان الذي كان يلهب حماس الجنود، فلما رأى ابنه قال: يا بني،
كل مقاتل يبلي بلاء حسنا في الموطن، وإنك قائد وأحق بالشجاعة من المقاتلين الآخرين، ولو فاق عليك الآخرون في الشجاعة لكان ذلك عارا عليك. أما شرحبيل فكان الروم محاصرين له، ولكنه ظل واقفا بينهم كالجبل ويقرأ هذه الآية: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون کہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جانوں اور ان کے مالوں کو اس وعدے کے ساتھ خرید لیا ہے کہ ان کو جنت ملے گی کیونکہ وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں. ثم كبر وقال: أين المتأجرون مع الله تعالى؟ وأين الذين يحبون جوار الله؟ وكل من سمع نداءه رجع من تلقائه حتى استعاد الجيش المنهار قوته ثانية، وقاتل معهم شرحبيل ببسالة حتى صد تقدم الروم الزاحفين. ومن ناحية خرجت نساء المسلمين من الخيام ووقفن خلف الجيش المسلم يصرخن: لو فررتم من الميدان فلن تروا وجوهنا. وكانت المعركة سجالا بين الفريقين، بل كانت الكفة مائلة للروم. وكان خالد قد جعل قيس بن هبيرة مع كتيبته على مؤخرة ميسرة الجيش، فخرج قيس فجأة من مؤخرة الجيش وحمل على الروم حملة شديدة، فاضطربت صفوف الروم كلها، فحاول قادتهم تنظيمها ولكن بدون جدوى، فتقهقروا مذعورين. وفي الوقت نفسه خرج سعيد بن زيد من قلب الجيش وهجم على الروم، فانسحبوا باستمرار حتى وصلوا إلى مسيل ماء كانت على حافة ساحة القتال، فامتلأ المسيل المائي بجثثهم في فترة قصيرة وخلى الميدان. وهكذا كتب الله للمسلمين فتحا عظيما في هذه المعركة الهامة الحاسمة جدا. وهناك حادث جدير بالذكر وقع في هذه المعركة، وهو أنه بينما كان القتال الشرس جاريا، كان حباش بن قيس أحد الفرسان الأبطال يقاتل بشجاعة، إذ ضرب أحد الأعداء رجله بالسيف ضربة بترت قدمه، فتساقطت بدون أن يدري بها حباش، وبعد قليل انتبه لما حصل ووجد قدمه غائبة، فكان أهل قبيلته يفتخرون بهذه الواقعة دائما. وهناك اختلاف في عدد قتلى الروم، فقد ذكر الطبري والأزدي أن قتلاهم زادوا عن 100,000، وقال البلاذري أن عدد قتلاهم بلغ 70,000، واستشهد من المسلمين 3,000، منهم عكرمة وضرار بن الأزور، هشام بن العاص، وإبان بن سعيد وغيرهم. وبلغ قيصر خبر الهزيمة وهو في أنطاكيا، فتأهب للمسير إلى القسطنطينية فورا. عند الرحيل توجه ناحية الشام وقال: وداعا يا شام. وكتب أبو عبيدة بشرى النصر وبعثها إلى سيدنا عمر رضي الله عنه، وأرسل سفارة صغيرة بينهم حذيفة بن اليمان. وكان عمر رضي الله عنه لم ينم منذ عدة أيام انتظارا لخبر معركة اليرموك، وعندما جاءته البشرى خر ساجدا لله تعالى وشكره. لقد اضطر الجيش الإسلامي من حمص إلى التوجه المؤقت إلى اليرموك، ولذلك رد إلى أهلها أموال الجزية التي كانت قد أخذت منهم. ذكر ذلك المصلح الموعود رضي الله عنه فقال: عندما التقى المسلمون بقوات الروم وتقدموا في الفتوحات حتى سيطروا على أورشليم المركز الديني للمسيحيين، ثم مضوا قدما في فتح البلاد، أراد المسيحيون لما رأوا أن مركزهم قد وقع تحت سيطرة المسلمين أن يقوموا بمحاولة أخيرة لإخراج المسلمين من تلك المناطق، فأعلنوا في كل حدب وصوب عن القيام بالجهاد الديني، وولعوا حماسا في الناس، وأعدوا جيوشا هائلة لمهاجمة الجيش الإسلامي. وتحسبا لهجمتهم الشديدة قرر المسلمون الانسحاب المؤقت نظرا لقلة عددهم مقابل عدد العدو. وكتب قائد الجيوش الإسلامية إلى عمر أن العدو بأعداد كثيرة وهائلة،
أما نحن فبعدد ضئيل أمامه، وإن مواجهته بهذا العدد القليل يعني تدميره. فاسمح لجيش المسلمين أن ننسحب من أجل ترتيب صفوف الحرب وتضييق جبهة الحرب، ولجمع الجيش في مكان واحد ثم محاربة العدو من هناك. وكتب أيضا بأننا أخذنا الجزية من المناطق المفتوحة، فإن سمحت لنا بالانسحاب من هذه المناطق فماذا تأمرنا بخصوص هذه الأموال؟ رد عليه عمر أن تضييق جبهة الحرب والرجوع قهقرة من أجل جمع قوة الجيش الإسلامي ليس مما يخالف التعاليم الإسلامية، ولكن تذكر بأن الجزية قد أخذت من أهل هذه المناطق بشرط حمايتهم، وإن خرج الجيش الإسلامي من تلك المناطق فهذا يعني أنه لن يستطيع أن يحمي أهلها، لذا من الضروري رد أموالهم التي أخذت منهم. فلما بلغ أمر عمر قائد الجيش الإسلامي دعا زعماء المنطقة وتجارهم والرجال الآخرين ورد عليهم أموالهم، وقيل لهم بأن هذه الأموال قد أخذت منكم على أن الجيش الإسلامي سيقوم بحمايتكم، ولكن الآن شعرنا بضعف قوتنا أمام العدو، فقررنا مؤقتا الانسحاب عن هذه المناطق، فلا يسعنا حمايتكم، وبالتالي لا يجوز لنا إبقاء هذه الأموال عندنا. كان هذا نموذجا رائعا لم يقدم أحد الملوك مثله في تاريخ العالم، لأن الملوك إذا انسحبوا عن مناطق نهبوها أكثر بدلا من إعادة الأموال لأهلها من الضرائب وغيرها، إذ يظن الملوك في هذه الحالة أن هذه المناطق تخرج الآن من أيديهم وتقع في أيادي الآخرين، لذلك ينبغي عليهم أن يستغلوها كما يحلو لهم، ولا يخافون من سمعتهم السيئة إذ لا يبقون في تلك المناطق. وإذا كانت هناك حكومة منظمة فأكثر ما تفعله في هذه الحالة هو أنها ترجع جنودها بكل صمت ولا تسمح لهم بالسلب والنهب الكثير. ولكن النموذج الذي أراه الجيش الإسلامي لا يرى مثله في تاريخ العالم منذ خلقه سوى هذا الذي حدث في عهد عمر، بل للأسف لا يوجد له مثيل بعد عصره أيضا أن أحدا من الفاتحين ترك منطقة مفتوحة وعند انسحابه رد على أهلها الضرائب المجباة والجزية والأموال الأخرى. لقد تأثر المسيحيون بهذا السلوك تأثرا شديدا. كانت الجيوش مسيحية تتقدم لمهاجمة المسلمين، وكانت هذه الجيوش تتضمن قادة وزعماء وفرسان من قومهم والجنود من إخوانهم في الدين. ومع أنه قد تم تصوير هذه الحرب حربا دينية، ومع أن المركز الديني للمسيحيين قد خرج عن سيطرتهم ووقع في يد المسلمين، ومع أنهم كانوا يحلمون لتحريره واستعادته، مع كل ذلك خرج المسيحيون رجالا ونساء من بيوتهم باكين وداعين للمسلمين أن يعيدهم الله مرة ثانية. كان للمصلح الموعود رضي الله عنه معرفة كبيرة بالتاريخ، وكان يرى أن انسحاب جيوش المسلمين من تلك المناطق قد تم بعد إذن من عمر رضي الله عنه، كما رد بأمره على أهلها الضرائب المجباة منهم. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه عن عكرمة: في معركة اليرموك لما كانت حياة كثير من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم مهددة بالخطر واستشهد المسلمون بأعداد كثيرة، قال قائد الجيوش الإسلامية أبو عبيدة بن الجراح: أريد أن يخرج بعض الشجعان ولو كان عددهم قليل، الذين يمكنهم أن يرعبوا جيش الرومان بتفانيهم والجود بأرواحهم. فتقدم عكرمة وطلب من أبي عبيدة أن يسمح له باختيار بعض الرجال، لأنه سيشن هجوما على قلب جيش العدو ويقتل قائدهم. وكان قائد الجيش الروماني آنذاك يحارب بحماس شديد، لأن الملك كان قد وعده بأنه إذا أحرز انتصارا على المسلمين فإنه سيزوجه من ابنته ويسلم إليه نصف مملكته. فكان هذا القائد قد جاء بحماس شديد طمعا في هذا العرض، ونزل في ساحة القتال بجيشه والجيش الملكي، وكان قد وعد مع جنوده بإعطائهم مبالغ طائلة. فكان الجيش الروماني أيضا يقاتل بكل تفان. فلما شن الجيش الروماني هجمة على المسلمين كان هذا القائد الروماني في قلب الجيش، فشن عكرمة الهجوم مع 400 جندي على قلب جيش العدو، وهاجم أحد من أصحابه قائد العدو فأسقطه. كان جيش العدو بمئات الألوف، وكان أمامهم 400 مسلم فحسب، لذلك لم تكن المواجهة سهلة،
فلما أسقطوا قائدهم تفرق جيشهم، ولكن الأعداء انقضوا على هؤلاء الحفنة من الجنود، فاستشهد الجميع إلا قلة قليلة منهم، وكان 12 منهم قد أصيبوا بجروح خطيرة. فلما تحقق النصر للمسلمين بدأ البحث عن الجرحى، وكان عكرمة منهم، فوصل إليه جندي مسلم فوجده في وضع يرثى له، فقال له: عندي قليل من الماء فاشربه. فنظر عكرمة إلى جانبه فوجد حضرة الفضل بن العباس جريحا، فقال عكرمة لذلك المسلم: لا تقبلوا حميتي أن يموت عطشا، أولئك الذين آزروا النبي صلى الله عليه وسلم هم وأولادهم يوم كنت ألد أعدائه، وأعيش بعد شرب هذا الماء، فاسقه أولا فإنه أحق به مني. فجاء ذلك المسلم إلى الفضل بن العباس، لكنه بدوره أشار له إلى جريح آخر أنه أحق به، فذهب إليه، لكنه وجهه إلى جريح آخر أن يسقيه فهو أحق به منه. وهكذا كلما وصل إلى جريح وجهه إلى غيره دون أن يشرب. فلما وصل إلى آخرهم وجده أنه فارق الحياة، فعاد إلى من قبله، وكان هو الآخر قد مات، حتى وصل إلى عكرمة فوجده قد مات أيضا. كانت هذه عاقبة هذه المعركة التي أنال الله تعالى المسلمين فتحا فيها. على أي حال هذا ذكر مستمر وسأتناوله لاحقا أيضا إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.